مساء الخير عليكم يا رب وعلى كل اللي موجودين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير وبصحة وسلام. ان شاء الله النهاردة ده 7 فيديو او 8 فيديو. هيبقى موضوع مختلف عن العصافير. مش هتكلم في الوان ولا في طفرات ولا هتكلم في حاجة عن العصفور، يعني عن العصفور بالذات. بس قبل ما ابدا اقول الموضوع بتاعي. حابب اشوف الفيديوهات اللي فاتت، يعني الناس اللي اتفرجوا عليها وعجبها، يعني حابين اكمل الفيديوهات الجاية بطريقتي، يعني بالموضوع اللي انا، يعني مثلا انا احدد موضوع وانزله على طول. ولا حابين يعني مثلا انتظر كل واحد يقول لي يعني محتاج فيديو خاص بيه، يعني اتكلمه عن موضوع هو يعني شخص عايزه. فلو حد محتاج اي موضوع ولو بسيط، حتى لو شخص واحد، ممكن يبعت لي على الواتس او على الفيس، او يكتب في تعليق على اليوتيوب، وانا لو شخص واحد كتب موضوع هنزل له فيديو مخصوص ليه. ان شاء الله النهارده هكلمكم عن ازاي تنظف العصافير. لان طبعا تنظيف العصافير بالنسبه للمجاميع، يعني وبالطريقه اللي هي البدائيه العاديه اللي هي ما فيهاش افكار، تبقى ممله، وساعات الواحد اصلا بيكسل يطلع. يعني يا دوبك لو عندك مجموعه عصافير، وفي بقى عندك سقايات محتاجة تنظيف، بياضات محتاجة تنظيف، أرضيات قفص محتاجة تنظيف، رعاية عصافير، تحط أكل، تغير أكل، تخلط أكل. فده كله يعني المواضيع دي كلها لما الغية بتزيد معاك، بيبقى يعني وفضلت على نفس النمط. تحط أكل وتنضف بالطريقة البدائية، إنك تجيب السقاية وتنضفها واحدة واحدة تحت المية. الواحد بيجي بعد فترة لما يلاقي المجموعة زادت ويلاقي الشغل زاد، بيزهق، بيجيله زهق بسيط. والزهق ده بقى نتيجته ان ممكن يطلع يحط اكل ويسيب المية تكون سخنة ومحتاجة تغيير، فيكسل ينزل، يقول تاني يوم هطلع، يطلع تاني يوم برضو يحط اكل ويكسل لما يلاقي عدد السقايات كبيرة وهو مش قادر يبدأ منين ولا يعمل ايه. فالفطريات تبدأ تيجي في السقايات، تبدأ العصافير تشرب من المية وهي سخنة وفي فطريات، فيبدأ يجيلها أمراض، ويبدأ العصفور يضعف وما يتحركش في القفص. فكده يعني دمر الغية انه يعني بكسل بس. فانا هقول لكم شوية طرق يعني لتنظيف البيضات وتنظيف السقايات. انا كنت استخدمتها، يعني انا ابتكرتها، يعني ما شفتهاش بس انا ابتكرتها، يعني ايه لما طلع عيني في تنظيف السقايات والبيضات وتنظيف الأوضة عامة. فانا هقول لكم شوية طرق سهلة، يا رب تعجبكم ويا رب تفيدكم. يعني اولا، بالنسبة يعني مثلا القفص الأرضية طبيعي بتتنضف مثلا الأرضية كل أسبوع مثلا مرة. ممكن لو يعني الأرضية، لا مؤاخذة، البراز بيبوظ المنظر تحت، فبينشف على الأرضية. فعشان تشيله بقى محتاج بقى تحك الأرضية عشان تتشال. فممكن فكرة بسيطة، ممكن شوية رمل ترشهم على الأرضية، شوية رمل بنسبة صغيرة، بحيث لما البراز يعني ينزل في الأرضية ما يلزقش في أرضية القفص. ففي آخر الأسبوع لما تيجي تنضف، يا دوبك هتشيل الأرضية وتفضيها، هتلاقي الأرضية نظيفة، يا دوبك هتحطها تحت المية وتنشفها وخلاص. ده بالنسبة للأرضية. تاني حاجة، يعني ده بالنسبة أول نظافة. تاني حاجة بالنسبة للنظافة السقايات، أنا اخترعت يعني اختراع بسيط، لأن أنا في السقايات طبعا، السقايات دي الواحد كان بينضفها الأول، كان بينضفها بإيديه بس تحت المية. فطبعا في الأول السقاية من أول هنا الواحد بيعرف يجيبها، بس من جوه بقى طبعا بيبقى فيه فطريات في السقاية كلها. بس لما تقرب بقى تدخل جوه، بيجي بقى مع المدة والسرعة ممكن تتعور من هنا، من طرف البتاعة دي، تقعد تعمل كده ده تتعور. وفي برضو كمان الحاجة اللي تمل، ان العلبة بتاعت السقاية ضيقة بقى، ما تعرفش تغيب في كل واحدة بقى، وما بال بقى لو حد عنده مجموعة. فانا عملت لدي حاجة تخليك تغسلها بسرعة، ولدي حاجة تغسلها بسرعة. بالنسبة لدي عملت الاختراع البسيط ده عبارة عن كله قماش. ده قماش فكرته عاملة ازاي؟ مش عارف هجيب ايه، اي فانيلا بقى او اي قماش ينفع. القماشة دي طيب، دي قماشة دي يلا، ده التيشيرت. إيه دي معمولة ازاي؟ دي فكرتها معمولة فكرتها ان انا اعمل كده
ومطبق القماش بشكل يخليه مضخم القماش، يعني كورته عملته على نفسه مرتين، بحيث السمك بتاع القطعة اللي انا عملتها دي قد السمك بتاع الفتحة بتاع السقاية. يعني لما تيجي تدخل تلاقي بتدخل القماشة بتدخل في السقاية يعني بصعوبة، كل ما تبقى بصعوبة كل ما يبقى احسن. وبعد كده لما تعمل بقى حجم من القماشة، تربطها بقى ايه، ممكن تربطها بخيطة كده، تربطها بخيطة من هنا عشان يفضل حجمها ثابت. وتسيب، يا ريت تسيب بقى ايه بعد ما تعملها، تسيب تسيب حتة طويلة زي كده، ويبقى فيه الحجم بتاعها فوق هنا. هقول لكم دي ليها وظيفة ودي ليها وظيفة والله. فدي بقى ايه، لما تعملها هتوفر عليك بقى انك تعور صبعك من هنا. يا دوبك هتدخل دي كده، وتبدأ بنفس الطريقة كده، بنفس الطريقة كده، وتبدأ تلف واحدة واحدة. في ثانية هتلاقي السقاية جت معاك. وكل لما تبقى السمك ده طويل، كل لما يجيب السقاية معاك، وتلاقي صبعك بعيد عن الحرف خالص. تقعد تعمل كده بقى، تلف، شوف دخلت جوه اهي، جابت السقاية كلها في ثانية طلعت. ده كده بالنسبة للسقاية. اقول لكم بقى ايه ميزة الجزء التاني، الوظيفة بتاعت دي طبعا السقاية اللي هي ايه، اللي حجمها اللي عمقها كبير، اللي السمك القطر بتاعها كبير. دي بقى للسقايات اللي هي الرفيعة، الحجم الرفيع. برضو كل ما تكون حتة القماشة دي طويلة كل ما يبقى احسن. عشان تنضف بيها دي ازاي، هتدخل الطرف ده وتلف كده، تلف لحد الاخر. كل ما تبقى طويلة كل ما تبقى احسن. ليه؟ لانها لما بتزيد، يعني كل ما تضغط كل ما يعني تقفل على المساحة جوه. فلما تلف تمسح الازاز كله من جوه، ما تسيبش حتة اللي هي مسحتها. فكده تكون نضفت السقاية اللي هي الرفيعة دي. تمام. كده جزء السقايات اللي فوق. بالنسبة لجزء السقايات اللي تحت برضو عملت حاجة بسيطة. مش عارف الحاجة ببقى مجهزها في الفيديو، وقت الفيديو مش عارف بتهرب بقى مني. إيه بالنسبة للسقايات الجزء اللي تحت طبعا صغيرة، والواحد بيزهق، وفي كمان جزء أصغر فده ممل. بالنسبة للدايرة دي الجزء ده عملت ايه، عملت بتاع الاختراع دي عبارة عن ايه، حتة خشبة تكون إيه مستوية، يعني تكون مستوية، عاملة زي المسطرة من تحت. تمام. هجيب سفنجة بتاعت مواعين، واقوم حاططها على الخشبة. بس طبعا ايه، اقلل سمكها شويه، يعني ادوبك ممكن اقطعها نصين والفها جامد بحيث تدي الحجم الصغير ده البسيط ده. ميزة دي بقى ايه، للدايره دي، في ثانيه بحط الميه واعمل كده تلاقي السقاية نضفت في ثانيه. حتى شايف اللمعه. انا ممكن اقدم في اعلان فيري بقى. بالنسبه بقى للجزء الصغير ده، الفرشه دي في ثانيه تعملها كده، تخلي جزء في جنب تعمله كده، والجزء التاني تعمله كده. تمام. ده بالنسبة للسقايات. يا خسارة مش لاقي. تمام. ده يبقى احنا النظافة قلنا على أرضية القفص، دي أول حاجة النظافة في العصفور. تاني حاجة السقايات. تالت حاجة البيضات في منها نوعين، في منها خشب، معمولة من خشب، وفي منها معمول من كرتون مضغوط. اللي معمولة من خشب أنسب حاجة فيها، يعني أنسب حاجة فيها زي الخشب دي. الخشب دي احلى حاجه فيها للتنظيف، وخصوصا في الحر. انا عارف ان التنظيف، الناس اللي رقم 7 ايه ده، كريستيانو. تمام. إيه الخشب في الحر، انا بسمع اللي بينظف بيعمل ايه، يقوم طلع فاتح البياضه، يفتح الباب، يطلع الزغاليل ويحطها في مكان، ويقوم ينظف ايه، يجيب بقى شاكوش ويهبد وينزل، وتلاقي الريش طار وكل حاجه، وما يلاقيش حاجه. بعد ده كله يفكر ان البياضه خلاص بقت نظيفه، وخصوصا لو في الحر. ده ما تكونش نضفت لسه. لو لاحظت بقى ما بين الخشب وما بين المسامير وما بين بعض، هتلاقي فيه فاش صغير في الحر. فاحلى حاجه، احلى طريقه لتنظيفها كويس خالص، جردل كبير محطوط فيه ميه بخل، ومحطوط فيه بيتادين، ومحطوط فيه مش فاكر المادة، مادة سامة كده بس مش خطر علينا. وبعدين تغطس فيه البياضة لمدة 5 دقايق ولا حاجة، وبعدين لما تطلع
اول ما تشيل البيضه كده هتلاقي الفاش ملى الميه. يعني في الاول ما كناش شايفين الفاش في البياضه، بس هتلاقي الفاش بقى ايه في الميه، وهتعرف بقى ان النظافه ايه، النظافه نص كوم. فده احلى تنظيف للبيضات الخشب في الحر. انما البيضات الكرتون فدي عليها العوض ومنه العوض، ما تنفعش اصلا الميه، لانها لو شربت الميه مره هتبوظ. فيا ريت البيضات تبقى معموله من خشب احسن، وبعدين الكرتون اصلا بيجيب امراض. ده بالنسبه للنظافه. نظافه ايه احنا كنا بنقول؟ نظافه العصافير. يا رب يعجبكم الفيديو. وبرضو زي ما بقول، لو محتاجين اي فيديو انزله مخصوص لاي حد، انا ممكن انزله تحت امره. وممكن يتواصل معايا على الواتس او على الفيس برقم التليفون اللي هو 010 92 13 57 22 فودافون. يلا تصبحوا على خير.